ربيع هلا معقول منزلني من اوضتي بس حتى تقلي انه عمك رئيف رايح على افريقيا؟ بين بلد وبلد مخطط رئيف صار قيد التنفيذ. إذا راح ما راح يرجع. طيب ما فشرتي ولا؟ وبين ليل وضحاها اختفى أمين. ليش في شي ريحة إنه هو قاتل خيي؟ القناع من الاثنين للجمعة 8:30 المساء على LBC International.